السلام عليكم خوتي وخواتاتي، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الصادم. هذا العام والحمد لله كلنا عشنا فرحة كبيرة، وربي رحمنا بأمطار الخير اللي حيات الأرض ونعشات السدود ديالنا، وكلنا استبشرنا خيرا وقلنا الأزمة دازت. ولكن الصدمة الكبرى والزلزال اللي وضع حكومة أخنش في ورطة حقيقية وموقف محرج أمام الشعب المغربي هو التناقض الصارخ اللي كيشوفه المواطن المقهور كل نهار. كيفاش عباد الله؟ ربي يرحمنا بالشتاء والسدود تحسنت وضعيتها، ولكن مازال المواطن كيتفاجئ بقرارات صارمه كتفرضها السلطات، بحال استمرار اغلاق الحمامات، خفض صبيب الماء، وقطعها بالليل على احياء كبرى، ودعوات التقشف اللي نازله غير على الدرويش. وفي المقابل كنلقاو فوضى وتبذير خيالي للماء في الفيلات الفخمه والمنتجعات السياحيه والمسابح الخاصه اللي كتعمر بملايين اللترات بلا حاسب ولا رقيب. فين هي العداله المائيه؟ وفين هي المحاسبة اللي كيتكلموا عليها؟ وقبل ما ندخلوا في التفاصيل الحريقة، عندي لكم سؤال مباشر وبغيتكم تجاوبوني عليه بصراحة في التعليقات لتحت. واش المدينة أو الحي ديالكم مازال كيقطعوا فيه الماء بالليل أو كينقصوا الصبيب رغم هذا الشتاء اللي صبات؟ كتبوا لي الاسم ديال المدينة ديالكم دابا لتحت في التعليقات باش نعرفوا الحقيقة فين كاينة، وتابعوا معايا التحليل حتى للنهاية. دير لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس باش يوصلك انت الاول الاخبار المغربية. خوتي المغاربة، باش نكونوا منصفين وناطقين بلغة العلم والأرقام، صحيح أن أمطار هذا العام نقضت الموسم الفلاحي وعمرت السدود نسبيا، ولكن الخبراء وزارة التجهيز والماء كيأكدوا أن عجز ديال 5 و6 ديال السنوات متتالية من الجفاف الحاد ما يمكنش يتمحى بسنة واحدة من الأمطار. الإجهاد المائي مازال كيهدد بلادنا، وهذا الشيء مفهوم وكلنا واعيين به، ولكن الخلل والورطة اللي طاحت فيها الحكومة الحالية هي عقلية الحلول السهلة. فاش وقعت الأزمة أول حاجة فكرت فيها القطاعات الحكومية هي التضييق على الأنشطة البسيطة ديال المواطن المغلوب على أمره. فرضت إغلاق الحمامات التقليدية اللي كيعيشوا منها آلاف الكسابة والشغيلة البسيطة، وتمنعوا أصحاب محلات غسل السيارات اللافاج من الخدمة أيام متتالية في الأسبوع. وبعض المدن الكبرى بحال جهة الدار البيضاء ومناطق في جهة مراكش وجهات في الجنوب لقاو راسهم وسط الصيف كيعانيوا من انقطاع الماء في الليل. المواطن كيقول على الراس والعين بلادنا هادي ونصبروا، ولكن الصبر كيتقاضى فاش كتشاهد الطبقية والزبونية في تطبيق هذه القرارات. الواقع المر اللي كيوجع القلب هو غياب العدالة المائية. في نفس الوقت اللي الدرويش كيتزير فيه كتمشي للمدن السياحية الكبرى والمركبات العقارية والفيلات الفخمة في محيط مراكش أو طنجة أو الرباط أو أكادير كتذهل من حجم الفوضى. مئات المسابح الخصوصية كتعمر وتفرغ بآلاف الأمتار المكعبة، إما من الماء الصالح للشرب أو عبر حفر آبار عشوائية بدون رخص كتستنزف الفرشة المائية الجوفية اللي هي ملك لجميع المغاربة. تقارير جمعيات بيئية وحقوقية دقت ناقوس الخطر على هذه السيبة، كيفاش كيتطبق القانون وبلاغة العمال الصارمة على صاحب حمام شعبي أو لافاج بسيط كيترزق الله، وكتغمض العين على أصحاب النفوذ والمنتجعات اللي كيبذروا ويضيعوا مياه البلاد في عز الأزمة وبلا محاسبة. فين هي دوريات الشرطة المائية؟ وعلاش المراقبة كتبان غير في الأحياء الشعبية والقرى الهشة وكتغيب في الإقامات الفخمة؟ هنا بغيتكم توقفوا الفيديو لثواني وتنزلوا التعليقات وتقولوا لي الرأي ديالكم بكل صراحة. واش كتشوفوا أن هذه القرارات فيها حقر على المواطن البسيط ولا كتطبق على الجميع بالتساوي؟ نزلوا دابا وقولوا كلمتكم، هاد النقطة كتهمنا كاملين. خوتي المغاربة الأحرار، حل أزمة الماء في المغرب ماشي هو نقطعوا على المواطن اللي كيغسل وجهه. الحل الحقيقي هو المحاسبة الاستراتيجية للمسؤولين والشركات. الدولة والحمد لله بتوجيهات ملكية سامية رصدت ميزانية ضخمة لربط الأحواض المائية وبناء محطات تحلية مياه البحر، وهذه مشاريع عملاقة كتشرف بلادنا. ولكن فين مشات الميزانيات الضخمة اللي تعطت للشركات التدبير المفوض والمجالس الجماعية في السنوات الماضية لصيانة شبكة الربط؟ التقارير الرسمية كتقر بأن ملايين الأمتار المكعبة من الماء الشروب كتضيع في الأرض بسبب القنوات القديمة والمتهالكة اللي ما وقعتش ليها الصيانة. هذا كيتسمى تقصير واضح وتبديد للمال العام. تفعيل المبدأ الدستوري ربط المسؤولية بالمحاسبة كيعني أن قضاة المجلس الأعلى للحسابات خاصهم يدخلوا بقوة لافتحاص هذه الصفقات. أي مسؤول جماعي أو رئيس شركة تماطل في إصلاح قنوات الماء
أو يسمح بغض الطرف على حفر الآبار العشوائية لجهات نافذة، خاصو يتعزل ويتحال فورا على محاكم جرائم الأموال. أزمة الماء هي قضية أمن قومي للمغرب، وما بقاش مسموح فيها بالمجاملات السياسية أو باك صاحبي. في الختام أخوتي، الماء نعمة من عند الله، والترشيد ديالو واجب ديني ووطني علينا كاملين كمغاربة، ولكن العدالة والمحاسبة بالعلالي هي اللي كتعطي المصداقية للقرارات. خاص القانون يطبق على الجميع، الصغير والكبير، صاحب الحمام وصاحب المسبح والفيلات، باش نحسوا كاملين بالمسؤولية. حكومة أخ النوش اليوم مطالبة بجرأة حقيقية لحماية ثروة المغاربة المائية ومحاربة السبال والمضاربين. كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم والوفاء للقناة، وما تنساوش تجاوبونا على الأسئلة وتكتبوا أسماء المدن ديالكم لتحت في التعليقات، كيف ما اتفقنا باش يوصل صوتنا للمسؤولين. وإلا عجبكم هذا التحليل الصريح والنابع من القلب، ديروا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا جير الجرس باش يوصلكم الفيديو القادم أول بأول. تبارك الله عليكم كاملين، حافظ الله وطننا. وكان معكم أخوكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.